يا سلام يا سلام. عجيب والله، عجيب حده، إبداع من أداء من ريحة، شيء ما شاء الله، بالفعل إبداع. هذا يغطي لك المكان على الآخر على كسرة واحدة تحطها على الجمر، يلعب لعب صراحة. حقيقة إبداع ما شاء الله. شوف جمال غير عادي. وعلى شنو؟ على جواهر وعلى عرض فوق الروعة والخيال. أقدم لك على عود لاوسي، شرط النظافة العالية، يعني الكسرات اللي توصلك فوق الممتازة. اصعد، بلش بال double super وصعد، و triple وصعد، و king super. هذا العرض قيمته 305 دنانير على نص كيلو، وفوق كل هذا أضبطك بالشحن. الشحن من تايلاند وبصندوق يوصل لك 5 دنانير، تدفع للشحن بس 5 دنانير. شغل عدل، عرض فوق الروعة، بس في رمضان، بس هالايام، وبعدها لا تحاكيني، تضيع الفرصة، تضيع الجواهر هذه. تبارك الله، أكلمك على ريحة، على فخامة. تفضل شوف الكسرات، ما شاء الله، من الروعة والجمال شيء خيال. تبي أصور لك تصوير خاص لك؟ حياك، كلمني واتساب وأنا أقول لك لحق على زين. لا فوق كل هذا والله نسيت هم شغلة مهمة، أنت بتدخل معانا بالسحب على جوائز جدا قيمة. على نهاية رمضان راح يتم السحب مباشر، نفتح المباشر ويتم السحب.